أهلا بكم في ليالي الأبطال. تعادل برشلونة أمام نادي نابولي الإيطالي في المباراة التي جرت أمس الأربعاء ضمن منافسات دور 16 لدوري أبطال أوروبا، حيث تقدم برشلونة أولا عن طريق مهاجمه البولندي ليفاندوفسكي قبل أن يعود نابولي الإيطالي بتسجيل هدف التعادل في المباراة التي جرت في ملعب السانسيرو في إيطاليا معقل نادي نابولي الإيطالي. يذكر أن نادي برشلونة كان يمن النفس في الفوز في هذه المباراة ليضمن ولو بشكل بسيط أسبقية التأهل للدور المقبل، إلى أن ذلك لم يكن موجودا، فمشكلة برشلونة لا زالت مستمرة، وهي خط الدفاع الذي لا زال يستقبل المزيد من الأهداف، على الرغم أن نادي نابولي الإيطالي لم يكن بذلك الفريق القوي هجوميا، ولم يشكل أي خطورة تذكر على مرمى تيرشتيجن إلا كرة الهدف. ضربة موجعة لريال مدريد قبل مواجهة إشبيليا. تعرض فريق ريال مدريد لضربة موجعة قبل مواجهة إشبيليا في الجولة السادسة والعشرين من لا ليغا في الدوري الإسباني، فوفقا لإذاعة كوبي الإسبانية تم رفض الاستئناف الذي قدمه نادي ريال مدريد على عقوبة إيقاف الثنائي أدواردو كامافينجا وداني كارفخال، وبناء على القرار تأكد غياب الثنائي عن مباراة إشبيليا المقرر يوم الأحد المقبل. وكان كامافينجا قد حصل على البطاقة الصفراء الخامسة له هذا الموسم أمام رايو فايكانو، بينما تلقى داني كارفخال بطاقتين صفراوين خلال اللقاء نفسه. ويعاني ريال مدريد مؤخرا من إصابات عديدة أبرزها تيبو كورتوا وإيدر ميليتا وديفيد ألابا وجود بيلينغهام. يذكر أن ريال مدريد يحتل صدارة الترتيب في الدوري الإسباني برصيد 62 نقطة، متفوقا على جيرونا صاحب الوصافة ب6 نقاط. لن يكرر خطأ الموسم الحالي، ريال مدريد يحسم مصير التركي أردا غولير. كان ريال مدريد يود أن يقضي أردا غولير موسمه الأول معارا إلى أحد الفرق، حتى وإن كان فريق فنربخش التركي الذي خرج منه اللاعب، لكن الفتى التركي الواعد والذي يعتقد ريال مدريد أنه سيكون نجما من أعلى طراز رفض كل الطروحات التي تعيقه عن الظهور الأول بقميص الملكي. وفقا لصحيفة آس يعيد ريال مدريد التفكير مرة أخرى في خيار إعارة غولر الصيف المقبل، لأن اللاعب الذي فشل في الظهور الأكثر من 100 دقيقة منذ مطلع الموسم بسبب معاناته من سلسلة إصابات قد تتقلص فرصه بشكل أكبر الموسم المقبل، رغم أن المدرب الإيطالي كارلو أنشيلوتي يطالب بالصبر حيال إشراك غولر، إلى أن الحقيقة الواضحة أن ريال مدريد لم يستفد منه هذا الموسم، ومن المرشح بقوة أن يمتد هذا التأثير في الموسم المقبل، ذلك لأن وصول كل من الثنائي أندريك وكيليان امبابي سيضاعف صعوبة الحصول على دقائق بالنسبة لغولر، وسيكون عليه التحرك بعيدا عن ريال مدريد كي يكتسب الفرصة ودقائق اللعب. ويملك غولر موهبة رائعة وقدما يسرى استثنائية، لذلك أطلق عليه منذ سنوات ممارسته الاحترافية الأولى لكرة القدم لقب ميسي تركيا.